اذا السلام عليكم. اذا في هذا الفيديو اخر فيديو غنشرحوا فيه ان شاء الله تيدي ديال لونزيمولوجي. غنكون في هذا الفيديو غنشرح بزاف جوج اكزرسيس اللي هما بلوز امبورطون واللي كيتحطوا بزاف في ليكزامان كما قال البروف. المهم بالنسبه لهذا الاكزرسيس الاولاني والثاني راه ديجا خدمناه في الحصه ديال تيدي وسهل، يعني فيه غير علاقات ديال المط. وهذا المهم هذا الاكزرسيس الاولاني والثاني داك الفيديو الاولاني ديال لي زوردر دو رياكسيون باش متعلق او راه بسيط. غير ان اون فوا تراجعوا ديك البارتي ديال لي زوردر دو رياكسيون غتجاوبوا على هاد، غتفهموا التمرين الاول. الا فهمتوا لي زوردر دو رياكسيون ديال الفيديو الاولاني غتفهموا تو سامبلومون ليكزيرسيس الاولاني والثاني، ما فيهم حتى مشكل. حنا جوج اكزرسيسات اللي غنانسيستيو عليهم. المهم بالنسبه لهذا التصحيح راه غنحط لكم الرابط باش تيليشارجيوه في الكومونتير الاولاني. المهم كما قلت جوج تمارين اللي هما بلوز امبورطون باش انهم نعرفوهم. هما داك التمرين اللي فيه داك لو كورب ديال 1 sur v بارابور 1 sur s. دوك جوج تمارين هما المهمين، غنمشيو ليهم ديريكت باش ما نضيعوش الوقت. بالضبط اش من تمرين ليكزيرسيس 4 وليكزيرسيس 5. هاد الجوج تمارين اللي الاغلبيه ديال لي زيكزامان ضروري تلقى فيهم هاد 1 sur v و 1 sur s، هما اللي غنشرحهم مزيان في هاد الفيديو ان شاء الله على بركه الله. الوغ في هاد ليكزيرسيس 4 قال لك لا كاتاليز انزيماتيك، قال لك لو بينيسيلين est hydrolysé donc inactivé par une pénicillinase. C'est une enzyme de masse molaire تقريبا 29,600 دالتون présente dans certaines bactéries résistantes telles que Staphylococcus aureus. قال لك on mesure la quantité de pénicilline hydrolysée par minute en fonction de la concentration en pénicilline. Les résultats expérimentaux sont rassemblés dans le tableau suivant. المهم حنا في هذا الطابلو كيهمنا لو بينيسيلين، يعني هذا الانزيم هذا الانزيم بينيسيلين هو سبسترا. استغفر الله، البينيسيلين هو سبسترا. قال لك لو بينيسيلين اي هيدروليزي بار اون بينيسيليناز. البينيسيليناز هو الانزيم الخاص بهذا السبسترا اللي هو البينيسيلين. السبسترا كما قلنا هو البينيسيلين والانزيم الخاص به هو البينيسيليناز. في هذا الطابلو الاولاني عندنا لي فالور لي كونسونطراسيون ديال السبسترا داك اس، هما هادو القيم ديالهم. عندنا 0.1 فوا 10 على بويسونس تقدر ديالو مزيان. وعندنا في هذا الطابلو الاولاني لي كونسونطراسيون ديال هاد السبسترا اون مول. عندنا في الديبار 0.1 فوا 10 على بويسونس موان 5، 0.3 فوا 10 على بويسونس موان 5، 0.5 فوا 10 على بويسونس موان 5، 1 فوا 10 على بويسونس موان 5، 3 فوا 10 على بويسونس موان 5. وفي القيمة الفالور الأخرانية هي 5 فوا 10 على بويسونس موان 5. المهم في هذا الطابلو الأولاني عندنا لي فالور ديال لو سبسترا، ولكن خاصنا نردو البال الوحدة ديالنا اون مول، يعني ما عندنا حتى شي مشكل. غنمشيو للطابلو الثاني. عندنا هنا في هذا الطابلو الثاني لا كونتيتي ديال هاد السبسترا هيدروليزي اون مول بار مينوت، يعني السرعه ديالو. غير حيت بعض المرات يا اما كتكتب بهذا الشكل كونتيتي، يعني اون فوا تشوفوا مول بار مينوت عرفوا بلي هي السرعه في، حيت ماشي بالضروري يكتب لك بلي اس ولا في، غير تقرا الجمله لا كونتيتي دو بينيسيلين هيدروليزي اون مول بار مينوت، يعني هذا الطابلو هذا هما القيم ديال في. خاصنا نردوا البال الوحدات مول بار مينوت، يعني ما عندنا حتى شي تحويل في الوحده غتبقى هي هذيك. عندنا 0.11 و 10 بويسونس موان 9، كاملين هادو هما القيم ديال في ديال السرعه.
في الكيستيون الاولاني قال لك à partir des données du tableau représenter 1 sur V en fonction de 1 sur S et V étant la vitesse de la réaction et S la concentration ديال le substrat. كما قلت هاد البارتي في الطابلو الاولاني هي S les concentrations ديال le substrat. هاد البارتي في الطابلو هي V. يعني اول حاجه غنديروها هي هاد لو طابلو خاصنا هاد لي فالور نديرو ليهم المقلوب ديالهم. يعني نحولوا هاد لي فالور ديال اس ل 1 سور اس. يعني غنشدو 0.1 فوا 10 على بويسونس موان 5 غنديرو ليها المقلوب ديالها. يعني 1 على 0.1 فوا 10 على بويسونس موان 5. نفس الشيء مع 0.3. المهم كنديرو ليهم 1 على 0.1. المهم كاملين هاد القيم كنديرو ليهم المقلوب ديالهم. القيم اللي غيخرجوا لينا هما 1 سور اس. كنحطوهم في الجدول ديالنا. ها هما السؤال الاولاني هو الاجابه ديالو عليه. كنشدو دوك القيم ها هما كنديرو ليهم المقلوب ديالهم. الا درتي 1 سور 1 سور 0.1 فوا 10 على بويسونس موان 5 غتعطيك 1 في 10 أس 6. هنا نفس الشيء 0.3 إلا درتي ليها المقلوب ديالها 1 على كلشي دوك القيم كنديرو ليهم 1 على المقلوب ديالهم وكنحطو القيم ديالنا 1 سور اس. كنمشيو نفس الشيء كما قلنا داك الطابلو داك الشق الثاني من الطابلو هو القيم ديال في. عندنا 0.11 فوا 10 على بويسونس موان 9 0.25 10 على بويسونس موان 9 اكسيتيرا. كنشدو هاد القيم كنديرو لهم المقلوب. كنديرو 1 على 0.11 فوا 10 على بويسونس موان 9 كتعطينا 9.091 فوا 10 على بويسونس 9. المهم كنشدو كاملين دوك القيم ديالنا وكنديرو لهم المقلوب ديالهم. اون فوا لقادو الطابلو نحطو القيم ديالنا عاد ننتقلوا لو تراس ديال لو كورب. يعني ليطاب سويفونت. يعني دابا اون فوا نحطو القيم ديالنا نديرو ليهم المقلوب ديالهم. ليطاب اللي تابعها هذه هي تراسي لو كورب. راه هاد ليكزيرسيس مهم جدا راه ديما تيتحط. alors l'étape suivante il consiste à représenter sous forme de courbe 1 sur V égale à 1 sur S. On peut utiliser la représentation du tableau Excel. المهم يا اما غديروا في الاكسل راه باين ديجا درناها في ستاتستيك لا ميثود باش انك تخصي لو كورب في ستاتستيك ولا ديروا في بابي مليمتري. المهم لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديالنا اللي كتهمنا فلاكس ديال لي زيغريك كما قلت غنحطوا القيم ديال 1 سور في. وفي لاكس ديال لي زيكس ديالنا غنحطوا القيم ديال 1 سور اس. يعني خاصنا نتمشاو اون فوا افون دو تراسي لو كورب خاصنا نتمشاو بواحد لي شيل. مثلا الا كنتمشاو باكس نتمشاو مثلا ب 0.1 0.2 حيت الا شفنا القيم ديال اس الا بدينا من تحت 0.02 عاد 0.03 عاد 0.12 يعني نتمشاو بواحد الشيل ديال 0.1 لكل سنتيمتر. هادشي بالنسبه للسبسترا هو حيت غير خصنا نشوفوا غير لي فالور. يعني ها 0.02 0.03 0.1 0.2 0.31 يعني نتمشاو بكل سنتيمتر نعطيوه 0.1 0.2 0.3 0.4 حتى تنوصلوا لواحد. اعلى قيمه هي 1. هادشي بالنسبه ديال 1 سور اس. وخاصنا نردوا البال لوحده 1 سور اس مضروب فوا 10 على بويسونس 6. علاش ضربنا فوا 10 على بويسونس 6؟ حيت القيم كاملين ما نحتاجوش نديرو حداهم في لو كورب فوا 10 على بويسونس 6. يعني نديروه في الجنب ونتهناو ونحطو غير 0.0 0.1 0.2 اكسيتيرا. هذا بالنسبه باش اننا نحطو القيم ديال 1 سور اس. بور فير باش نحطو القيم ديال 1 سور في غنشوفوا القيم كيفاش كتفورميلو. مثلا 1.6 1.7 جوج. يعني خاص كل سنتيمتر غنعطيوه 1. يعني غنتمشاو بواحد 0.0 1 2 3 4 5 6 7 و ابري غنمثلوا القيم ديالنا. يعني غنديروا لي بوين ديالنا. يعني مثلا كل قيمه في 1 سور اس القيمه اللي كتمثلها في 1 سور في.
اون فوا نحطو لي بوان ديالنا غنتراسيو لو كورب ديالنا، هاد لو كورب اللي بالكحل. اون فوا نتراسيو لو كورب ديالنا ديك الساعه راه صافي، هذه هي ليطاب الاولانيه ديال تراسي لو كورب. سي تري سامبل، هذه هي ليطاب الاولانيه في لو تراساج ديال لو كورب. وكاينه واحد لا ريلاسيون تري امبورطون خاصنا نفهموها ابري باش ننتقلوا لدوك الاسئله اللي جايين. كما قلت كاينه واحد لا ريلاسيون جد مهمه خاصنا نفهموها في قبل ما دابا هضرنا على لو تراساج ديال لو كورب ساهل. دابا باش نجاوبوا على الاسئله اللي جايين في ليكزيرسيس خاصنا نفهموا واحد لا ريلاسيون ونعرفوا الاصل ديالها منين جات. عندنا في ديك العلاقه ليكواسيون دو ميكائيليان ايغال في ماكس فوا لو سوبسترا ديفيزي بار كام بلس لو سوبسترا. الا درنا المقلوب ديال هاد في غتولي 1 سور في، غنديروا المقلوب ديال لا ريلاسيون غتولي كام بلس لو سوبسترا على في ماكس فوا لو سوبسترا، يعني درنا المقلوب 1 سور في. من بعد غنديروا هاد كام، غنفرقوا هاد كام بلس اس على هاد المقام اللي هو في ماكس فوا اس، غتولي كام على في ماكس فوا لو سوبسترا بلس لو سوبسترا على في ماكس فوا اس. من بعد لاحظنا غنفرقوا هاد لا ريلاسيون اللي هي كام سور في ماكس فوا 1 سور اس، باش اننا علاش الهدف ديالنا باش نخرجوا، حيت الا شفنا في لو كورب بحال المعادله ديالته هي y كتساوي ax بلس b، بغينا حنا ديك لا ريلاسيون ليكواسيون ديال الميكائيليان نحولوها لهاد الطريقه هذه. الوغ غنديروا 1 سور في كتساوي كام سور في ماكس فوا 1 سور اس بلس الا فرقنا هاد غنختزلوا بهاد سوبسترا غتشيد لينا 1 سور في ماكس. علاش؟ باش اننا نردوا هاد لا ريلاسيون على الشكل ديال y كتساوي ax بلس b. اش كنلاحظوا x في المحور ديال لي زيكس، في المحور ديال لي زيكس عندنا 1 سور اس ولا 1 سور لو سوبسترا، وفي المحور ديال لي زيغريك عندنا 1 سور في، هي هادي نيت، يعني 1 سور في هو y. المهم كما قلنا حنا بغينا نحولوا لا ريلاسيون ديالنا على الشكل ديال 1 سور في، على الشكل ديال ديك ليكواسيون ديال لو دروات y ايغال ax بلس b. يعني اون فوا نحولوها كنلاحظوا باللي 1 سور في هو y نيت الا شفنا في داك لو كورب، x هو 1 سور s، راه درت هاد الاسهم اللي مقابله، لا بونت هي ديك كام سور في ماكس بلس بي هي 1 سور في ماكس. هذا فيما يخص هاد لا ريلاسيون كما قلت خاصنا نفهموها باش نجاوبوا على لي كيستيون سويفونت. كما شرحت ديك لا ريلاسيون دابا هي هادي 1 سور في، ديك كام سور في ماكس هي لا بونت فوا 1 سور اس بلس 1.463 فوا 10 على بويسونس 9. كما قلت هاد 7.6 10 على بويسونس 3 هي كام سور في ام اللي حددت لكم في ديك ليكواسيون اللي هي لا بونت ديال لا دغوات فوا 1 سور اس بلس 1.463 فوا 10 على بويسونس 9. هاد القيمه هي 1 سور في ماكس. باش نحددوا 1 سور في ماكس راه يكفي اننا نمشيو لا دغوات ديالنا، الا مشينا ليه البلاصه فين كيتقاطع لو دغوات ديالنا مع المحور ديال لي زيغريك 1 سور في، ديك النقطه فاش كيتقاطعوها هي 1 سور في ام. ما تحتاجوش كاع تكالكوليوها ابارتير دو كورب غتحددوا كلشي تماك منين جبنا هاد القيمه. بالنسبه لا بونت باش نحددوها راه ديك الطريقه ديال نشدو جوج النقاط من المحور ديال لي زيغريك، الفرق ما بين جوج النقاط ديال المحور ديال لي زيغريك ديفيزي بار جوج النقاط المقابلين لهم في المحور ديال لي زيكس، هكاك باش كنحددوا لا بونت. ديك الطريقه هي باش كنحددوا لا بونت. الو كما قلنا باش نحددوا قلنا لا بونت اللي هي كام في ام، باش نحددوها كنختاروا جوج النقط في لا كورب، الو هذه هي لا ريلاسيون. الو pour déduire le km sur vm هاد لو رابور on choisit 2 points à partir du tableau.
الوغ عندنا لا غولاسيون ديال لا بونط راه معروفه، كنديروا جوج النقط y دو موان y1 سور x دو موان x1. y عندنا حنا في لو كورب ديالنا هو 1 سور في، يعني غنختاروا جوج النقط ديال 1 سور في، مثلا 9.91 ناقص 2.94 فوا 10 على بيسونس على دوك جوج النقط ديال 1 سور اس المقابله له، يعني 1 ناقص 0.2 فوا 10 على بيسونس 6. الا درنا ابليكاسيون نوميريك غتخرج لنا 7,688 فوا 10 على بيسونس 3، 7,688 فوا 10 على بيسونس 3. هكا كنحددوا لا بون ديالنا. راه لا بون ديالنا هي نيت كام سور في ام، كام في ام راه حددنا دابا القيمه ديالها. هكا باش كنحددوا القيمه ديال لو بونت. و الوغ بن الا كانت لا بونت كتساوي كام سور في ام وبغينا نحددوا كام ديالنا، تو سامبلومون كنديروا لا بونت القيمه ديال لا بونت فوا في ام. الوغ كام غتساوي لا بونت القيمه 7.688 فوا 10 على بويسونس 3 فوا في ماكس. في ماكس حنا حددنا في لو كورب 1 سور في ماكس اللي هي 1.463 فوا 10 أس 9. الا بغينا حنا في ماكس خاصنا ديك القيمه اللي لقينا نديروا ليها عاوتاني المقلوب، يعني ديك القيمه نديروا ليها المقلوب باش حيت ديك القيمه دابا اللي لقينا هي 1 سور في ماكس، يعني باش نلقاو في ماكس ديك القيمه كنديروا ليها المقلوب ديالها، وكنلقاو القيمه ديال كام كتساوي 5.25 فوا 10 على بويسونس موان 6 مول. هذه باش نحددوا كام. الوغ هذيك هي الطريقه دابا باش نحددوا كام لا بونت اللي هي كام سور في ام. والطريقه كما قلنا باش نحددوا الوغ نديروا ريكابيتولاسيون باش نحددوا لا بونت ديالنا كام سور في ام، كنديروا الطريقه العاديه اللي هي جوج النقط من لو كورب 1 سور في ناقص جوج النقط من لو كورب x اللي هو 1 سور اس. اون فوا كنحددوا لا بونت ديالنا اللي هي هذه 7.624 فوا 10 على بويسونس 3 كنضربوها في 1 سور اس بلس 1 سور في ماكس. باش نحددوا 1 سور في ماكس كنمشيو كنشوفوا البلاصه فين كيتقاطع داك لا دغوات مع 1 سور في، هذيك هي القيمه ديال 1 سور في ام هي هذه. وباش نحددوا القيمه ديال في ماكس اذن ديك القيمه اللي لقينا 1.463 فوا 10 أس 9 كنديروا ليها عاوتاني المقلوب، كنديروا ليها 1 على 1.463 فوا 10 على بويسونس 9 وكنلقاو القيمه ديال في ماكس ديالنا ها هي كاع. الوغ قال لك دونك لا بون دو دروات هي لو رابور كام سور في ام حددناها. الوغ لوردوني ا لوريجين دونك 1 سور في ماكس كما قلنا البلاصه فين كيتقاطع 1 سور في مع داك لو دغوات داك المستقيم هي 1.463 فوا 10 على بويسونس 9 مول باغ مينوت. يعني باش نحددوا في ماكس كنشدوا هاد القيمه وكنديروا ليها 1 على 1.463 فوا 10 على بويسونس 9 وكنلقاو في ماكس ديالنا. باش نحددوا لا بونت كام كونستانت دو ميكائيليان يكفي اننا نعتمدوا على ديك كما قلنا بي كتساوي كام على في ام، عندنا القيمه ديال بي وعندنا القيمه ديال في ماكس، يعني كام غتساوي لو بونت فوا في ماكس. ها هي كام كتساوي لو بونت فوا في ماكس وكنلقاو القيمه ديال كام ديالنا. الوغ كونكلوزيون قال لك ايطون دوني لا فالور الا كانت لا فالور ديال كل ما كانت لا فالور ديال في ام ولا ديال كام صغيره نقدروا نقولوا بلي البينيسيلين بكتيريان عنده واحد لافينيتي اسي امبورطونط بور لا بينيسيلين. يعني هذه هي لا كونكلوزيون، هذا هو الشرح ديال هذا التمرين. بالنسبه للتمرين الخامس نفس الطريقه اللي غتبعوا معاه. بالنسبه للتمرين الخامس كما قلت هاد هما جوج تمارين اللي مهمين. بالنسبه للتمرين الخامس نفس الطريقه اللي غتبعوا، غير هنا غيكون عندكم
جوج ديال لي كورب، بلاصه ما يكون عندكم واحد لو كورب غيكون عندكم جوج ديال لي كورب بنفس الطريقه، نفس لي زيتاب اللي درناهم مع التمرين 4 هما اللي غنطبقوا مع التمرين 5 وغيعطيوكم نفس لي ريزولطا. غير هنا غيكون عندنا جوج ديال لي زونزيم بلاصه واحد الانزيم. كما قلت كان انسيستي على هذاك التمرين 4 اللي شرحته مزيان حيت غتبعوا مع نفس المراحل ديال التمرين اللي تابعوه. هادو هما جوج تمارين اللي مهمين كما قال لنا البروف، ومهمين هاد جوج تمارين هما علاش انسيستيت شرحتهم مزيان. الطريقه ديال التمرين اللي شرحنا به التمرين الاولاني هو اللي غتبعوه مع التمرين اللي تابعوه. كنتمنى لكم التوفيق. بالنسبه للتصحيح راه غنخلي لكم اللين ديالو في الكومونتير الاولاني.